كلش راقي وسعره ربع دينار، يعني كل اربعة ب1000 دينار، كل اربعة يصير تقريبا كيلو ونص، تقريبا كيلو ونص بسعر 1000 دينار. عندي هنا مجموعة عروض اليوم اللي هي من شركة آلين، كل انواع يعني الصاص والكجب والمايونيز والكثيرة هي حتى العمبة بسعر تقريبا. هسه راح اعطيكم الاسعار. الكجب هذا كجب آلين بسعر العبوة الكبيرة اللي هي تقريبا 700 مل، 700، 510، هاي 700 رقم 510، يعني نص لتر، نص لتر او نص كيلو بسعر 1000 دينار. كجب آلين اللي سعره بالاسواق 2000 دينار، 2 الا ربع، جاي ينباع ب 1000 دينار هنا عندنا بطيبه مول الديوانيه. وهذا عرض خاص، يعني احنا بنشتري كمية ينطونا عرض خاص فنقدمه لاهلنا وناسنا باللي نحس انه مناسب لهم. اما مايونيز، يعني مايونيز آلين او آلين مايونيز بسعر 1250، يعني 1000 وربع. الآلين المايونيز صار ب 1000 وربع. اما بقية العروض اللي راح تشوفوها كلها على 1000 دينار، يعني الكجب على 1000 دينار، هنا الصاص مال آلين ايضا صاص هذا بارد، صاص بارد بسعر 1000 دينار فقط، المايونيز ب 1250 دينار. حتى هنا عندنا هذه عنبه، عنبة آلين، زين، العبوه الكبيرة بسعر 1000 دينار. عندنا هماتين اكو عندنا عنبة ب 500، اكو عندنا هواي اشكال. اذا مثل ما تشوفون الكاتشب والمايونيز والصاص والعنبه، وهنا هماتين بعد اكو منتجات الالين كلها صارت على 1000 دينار ما عدا المايونيز ب 1000 وربع، ما عدا المايونيز ب 1000 وربع. هنا عندي هذا كريم شانتيه، كريم شانتيه طبعا باشكال هوايه. هسه هذا عندك بالنكهه الموز، وهنا عندنا بنكهه الكاكاو، بعد هنا هذه النكهة الاعتيادية او النكهة الكلاسيك اللي هي بالفانيلا. نكهات الكريم شانتيه صارت بسعر 500، 1000 دينار. الكريم شانتيه صار بسعر 1000 دينار فقط، 1000 دينار فقط.